لاول مرة غادي تسمع لهذه المعلومه، كتزقل اخويا 1000 اورو انت ما عارفش. عارف بان 99% ديال الناس ما عمرهم سمعوها ولا ما عمرهم كانت في الدماغ ديالهم هذه المعلومه. لاول مرة غادي يسمعوها هنا عند خالد. الاخوان، الاخوات، تفرجوا في هذا الفيديو من الاول حتى الاخير. كما ديما، ما تنساوش شي abonné، شي قليب، شي commentaire باش تشجعنا، باش تدعمنا وتدعم هذه القناة ديالنا تزيد لقدام ان شاء الله، وبقى نجيب لكم بحال هذه الاخبار الزوينه. الاخوان، اي واحد مزوج، سمعوا مزيان، اي واحد مزوج وعنده الزوجة ديالو في المغرب ولا في الجزائر ولا في كوت ديفوار ولا في الكونغو ولا في تونس ولا في اي دولة في مكان، وانت مقيم هنا في فرنسا والزوجة ديالك ما كايناش هنا في فرنسا، ما عندهاش الوراق، OK، الزوجة ديالك ما عندهاش الوراق، سمع مزيان، كاينه في الدو ما كايناش في فرنسا، كاينه في الجزائر ولا المغرب ولا تونس ولا اي دولة في مكان، OK، ساكنين، الزوجة ديالك حامله، قرب غتولد، عندها الحق الاخوان باش تطلب ال prime تاع la prime ديال la naissance، prime de naissance اللي هي 1000 اورو. راه عندك الحق à chaque fois كيما مرا هنا في فرنسا فاش كتزاد عندها، قبل ما كيتزاد عندها الولد كيعطيوها ديك la prime ديال كانت 900 اورو، دابا 1000 اورو. راه حتى في المغرب ولا في الجزائر ولا في الكونغو ولا في الكوت ديفوار ولا في موناكو ولا في مكان، راه المراة حتى هي عندها الحق ديال 1000 اورو ديال prime de naissance، واخا ما كايناش هنا في فرنسا، واخا ما عندهاش الوراق. هذه المعلومات راه la CAF ما كيعطيهمش بزاف، جبتها لكم هذه المعلومة الاخوان. راه عندكم الحق، الزوجة ديالك، الناس اللي عنده الزوجة ديالو في البلاد وغتولد تما، راه عندها الحق ديال 1000 اورو، طلبها نتايا هنا في la CAF وغيعطيوها لك. المهم هادشي اللي كاين. اللي غيتزاد عنده ولد دابا راه يكون عنده الفلوس ديال السبوع. وهذه المعلومة بارطاجيوها الاخوان على واسع النطاق، حيت بزاف ديال الناس، vraiment بزاف ديال الناس ما عارفينهاش. قلتها لواحد الافريقي، واحد السينيغالي، مالي، واحد المالي، واحد الخطرة قلت له ودي شنو كاين شنو كاين، ومشى عندهم وقالوا ليه لا لا، دا لهم القانون، عطاوه ال prime de naissance ديال الزوجة ديالو اللي كاينه في مالي. المهم اي واحد باغي 1000 اورو وعنده الزوجة ديالو كتولد في البلاد، راه عنده الحق prime de naissance. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.